طلعوا على البحر بابا، على البحر طلع. نحن لانه صرنا فوق مشان هيك. كان هاي البخرة الكبيرة. السلام عليكم ورحمة الله متابعين قناة منى وخالد. طبعا vlog اليوم هو من مدينة غوستوك. مدينة غوستوك هاي مطلة على البحر. هاي خولة مناية خوخاي. هاي وصلنا على الشاطئ، هاي الشاطئ كلياته مو اني بحيرة او شيء، بحر وين. ها تعال لهون خولة، تعال لهون. هاي الشاطئ كلياته. هناك المينا. صعب بعدين نروح ونشوف. تعالوا نشوف. لا تعي يلا خولي منى. أمينة أمينة تعي. bye أمينة. خولي طلع ياكل الأشكال اسمه الباخرة، شايفين؟ هاي شفتيها؟ ها؟ ايه خالد ومنى. وهناك المنارة، كياك المنارة هناك فوق. هاك المنارة. هاي النورس. دي مشاوتو نسبح يلا. قالوا هاك الباخرة شوفوها. نروح على المنارة ها كمان لازم نروح على المنارة. ايش منى؟ مي مالحة. مي مالحة. لا بابا هاي البحر هيك مي مالحة. تعالوا تعالوا هيك. قومي من على الأرض قومي. هون أمينة تعالي نحطوك يلا يلا يلا. لا أنا هون. ايش؟ خالد روح البس بابا باجرك مو؟ أمينة شوفي. أمينة شوفي أمينة. هاي مو يصير تعرفون أمينة لحالها، طلعوا كل ما تنزلون الرمل ايش يساوي فيكن؟ ينزلكن لتحت. ايوه. والمي هوديك تعلموا على المية البحيرة اني حلوة هيك، يقولوا لي اني مي مالحة. ها؟ ايش أمينة؟ مي ايه المي. طبعا هون المي هون قدام عند الشاطئ كانت المي كتير كتير وسخة من قدام الشاطئ، يعني هون طلعوا المي نظيفة كتير. ايش بابا؟ ايش أمينة؟ تعال. هاي خالد فرجيني شعرك، بخيتوا له هو اصفر. طبعا الصحنة برا تنساوي فيديو، تعرفين كيف؟ معي بالونات الصحنة تعبيهم مي ونتسلى مع بعض. هيك عين. طلعوا الباخرة كياكي صارت جوا الباخرة. ماشي بابا. ايه بابا. شوي ايه في يعني. تعال نورجين كيف صار شعرك. انزلك جوا. لا لا بابا يلا. بابا لمونا عسل. لا لا شوي جاي أمينة، لا تستين على أمينة كثير. يلا أنا وأمينة نتشطح هيك. لك لا بابا مو هيك، هيك شوفي كيف؟ هيك هيك اجري اجري أول شيء، يلا اجري. بابا جيب لك شبه. ها؟ شبه ايه جيب شبه. شوي شوي مشان ما يجي على التراب على أمينة بابا. سفينة. سفينة تحمل. ايه جاك سفينة كبيرة. جاك باخرة. هلا صار في شعرنا، صار لونه اصفر. هاي من بخت خالد. لازم نغسله. يا رب. انزل اخسر. جاي معك، انا كمان طلع، انا كمان كانوا كمروني بس ما طلع. ايه؟ هلا ساوي فيني. ان شاء الله. في معنا لعبة، في معي صعني 4 بالونات، okay؟ فاحفر الرمل واخبيها. انتم لازم تروحون لهناك وتديرون وجهكم. انتم لازم تدورون عينيها، okay؟ يلا روحوا. بس مو يصير تطلعون لعندي، ها؟ يلا. أنا شفته، أنا شفته. تعي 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 ده بخلها شعرك. ها؟ فرجيني هي مثل الختيارة. أنا كمان. لا مينا، لا مينا. مينا كمان. ما بدي اشوف هاي اشياء الا ازرق. فرجيني ويا. تعي خبري تعي. روحي امسحي بابا بالمي، يلا بالمي. تعي خبري. تعي اشوف فيها اللون. حمي بابا حمي. تعال. أمينة. ايه بخلها شوي شعرها للولو. لا بلا. أنا أنا. خلص. شعر خالد قوس قزح. حسن. صدفة. أنا جبت صغيرة، وحدة صغيرة. حسن. له شي شغلة زتيله. هاتي خيارة شغلة عاملة. أكل الخبيزة أخذها. دي أخذ الخبيزة. أنا كمان. شفتي يا أمينة؟ ياكل ممام. عيفيه. أعطيه الأمين، أعطيه الأمين. روحي يلا. أعطيه. ايه خلص تعي قعد. خلص راح باي، راح راح. هاي فيه خلص راح. راح راح واقع مين تجيبيه. اعطيه خبيز خالد، روح خليه ياكل. هاك بايدك لا تزت له اياه تيجي. امينة زدت له رمل. تعاي. هاي المنارة وصلنا عليها، صار نطلع لفوق على المنارة. ها طلعوا من العالم كنا لفوق. ها نطلع، ايه نطلع شوف. ايه بجوز ايه كلها درج بعشتك. طالعين على الدرج ونطلع على المنارة لفوق لفوق. طلعوا بعد في درجات. عم وين انت؟ خالد كنا لفوق على المنارة. Hello. Komm her, komm her, komm. لا هون خلينا عزيز. يلا يلا منى، يلا منى، تعي منى، منى تعي بابا. ايوه طلعوا البحر، كواك البحر. طلعوا على البحر بابا، على البحر طلعوا. شوفوا. أمينة تحت. البحر. ها يلا يلا منى. شوفوا. لا بابا شوفوا هناك المدينة، مدينة الملاهي. ايوه اوكي اوكي. صح بابا صح. ها تعالوا. لا تعالي. شوفوا. صح بابا صح. ها امسكي ايد خالد، يلا امسكي ايد خالد. ايوه هاي الشاطئ صار كلها. ايه بعد في غرفة لفوق. والله مو اطلع انا. ما تطلعي. طيب طالعي. ننزل لا تخافي. ايه البحر لحاله يخوف. طلع. ايه منى. ايه بحر وين؟ تعي. بحر ولا كان ايش؟ ايه ايه صح. باتو منى. لا بابا هم وش النط؟ ها؟ طلع هناك السفينات، طلع هناك، طلع هاك الباخرة الكبيرة خولي شوفيها؟ ايه هاك هناك. ايوه هاي الباخرة الكبيرة. بابا هنروح وهاي ايوه هون حديقة الملاهي ومدينة الملاهي. مثلا مطب؟ لا كيف الطب؟ ما شاء الله طلع البحر من هناك لورا لهونيك. نحن اين كنا تعال؟ هناك. هوناك كنا تقريبا. هوناك كنا. نحن هوناك كنا تقريبا هوناك. راحت مشي. ايه هناك كمان في باخرتين. بابا ليش باركين فوق البيت؟ من ايه؟ هذول. هاي بابا ما هو بيت، هاي ايش كان اسمه باركون. العالم قاعدين هون عند الشاليه يعني عند الشواطئ. عرفتي؟ هاي نحن نزلنا لتحت على طابق تحت ارضي بقى. ايوه كنا فوق، كنا هناك فوق. هاي يلا مشاو تعال. في ليكون واحد ثاني. ايه بعد في نزلة لتحت. ايه واي لا لا. ايه نشوف بقى هاك اذا قريبه هي ولا بعيدة. مدينتها بعيدة هي ماشي. يا وصلنا لها هاي. ايه شفتي المي مينا كان. ليلى هاي دخلنا الصحن ونحن جوا جي دورنا. ايه بابا بعدين ابي راح يطب. لا بابا انا بس اغمض عيوني. فينا نطلع تطول هاي من 10 دقائق ل 12 دقيقة قال. انا قبل. ايه بابا شوفي يا هوني هيك المي، شوفي السفينة هناك. يا لطيف لطيف يا لطيف. لا بابا ما في شيء. بدي افتح مشان اطلع. جاي نط طلع. لطيف انا اروح اتخوف من جوا. لا حبيبي لا، نحن فوق. ايوه شوفوا يا زلمة انت تطبها يا زلمة. لا بابا مش عايز زوزونا. لا حبيبي مو عم زوزونا، نحن لانه صرنا فوق مشان هيك. ايش رايك نعلي؟ كان هاي الباخرة الكبيرة. يلا. ماما طلع مينا تفتح الباب. لا بابا لا. أنا في الكرسي. خالد خالد. بس بابا اليوم بحديقة الفراس تعرفون كثير شيء يخوف هون، بس شوي شوي ما يخوف. لا هاي بس أول مرة، خلص بعدين صاروا عادي. بس هالمرة هون هاي الباخرة الكبيرة صرنا عندها. شوفوا. ايه. لا بعد كنا ننزل شوي شوي. نحن صرنا أعلى واحد. صوري صوري هيك. لا هذول لفوق. ايوه هيك لتحت. هيك نحن تعلينا وقفنا. لا هاي مفاجأة لخالد، جبنا له اياه وصار يحبها، بس ما في لون ازرق، هو يحب اللون الازرق. يلا 1 2 3 وصلنا معكم لنهاية الفيديو. بابا لا إلي. بابا لا إلي. تعالوا. وهيك وصلنا معكم لنهاية الفيديو، وإن شاء الله يكون نال إعجابكم يا رب ال vlog، ولا تنسون تدعمونا بال like وتشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد. Bye bye.